والسلام عليكم l'équipe. اليوم فيديو جديدة. Bon، راني ناوي تسمعوني مليح خاطرش راني بعيد على التليفون، على الهاتف بعد المترتين. Bon، اليوم نديرو فيديو شوية خاصة، نديرو bike check. We are going to check my bike. Here we go, my bike. يعني صورت لكم des plans شوية professionnels زعما، قولوا لي واش رايكم. Bon bah، كما راكم تشوفوا هذه Canyon Torque Freeride، عندها des battements كبير، 180 في l'avant، 180 في l'avant و 170 في l'arrière، 170 arrière. Du coup ça va, des battements ومليح، يكفي largement باش نديرو les compétitions عندنا العرب. ويبان لي même le débattement هذا راهو زايد فوق اللازم، ما نحتاجوش 180 في بلادنا. يبان لي خاطرش كي رحت لمصر ودرت compétition ثم راني فهمت بلي 150 يكفي. Bon، انا ما نسوقش ب 150، ما يكفينيش كي نكون في les entraînements وحدي، بصح في la compète c'est un problème. Du coup كيما نقول عندي وحده ZEB في l'avant، fourche ZEB 180، magnifique fourche، تمشي مليح fort، كسبتها في ال Commencal Clash، top. L'arrière RockShox Super Deluxe double chambre، ثاني ça marche bien. فيها فرانات guide SRAM، فريني وملاح normal، ماشي حاجة top بصح حاجة مليحه، لاباس. Bon، dérailleur X Zero معوج، تعوج لي ما بقاش باش يتكسر. عندي tendeur، ما باش اذا يسميوه tendeur E13، مليح، la chaîne مازال jamais طارتي. Les pédales يعيفو، يبانو تاع la Chine، ما على باليش واش من ماركة. Vélo هذه شريتها بالاورو، du coup راني شويت روحي سلفت دراهم و c'est pour ça راني على جالت هذه يعني ما سوقتهاش بزاف، بغيت نستحفظ عليها باش نعاود نبيعها بسهولة ان شاء الله. ان شاء الله ما نخسرش فيها بزاف دراهم. قمت لي واحد 3000 دولار، du coup سلفت دراهم سقمت لي. كما كنت نقول ان شاء الله ما نخسرش فيها بزاف باش نرد الامانة الى اهلها الدراهم. بدلت بلاصه، يعني هبطت من الجبل، كنت شوية الفوق، بوزيت روحي هنا. واللي ما على بالوش وحاب يسقسيني وين راهي البلاصة، ايه ماهيش عندنا، ماهيش في الجزائر، ماهيش عندنا، راهي في اوروبا. راني جوه les Alpes. عندي واحد شهرين راني هنا ومانيش باغي ندخل في هذا الموضوع خاطرش موضوع طويل. تا لي سقسيني في les commentaires كيف رحت وعلى كل هي تهضر français، oui je parle français ومنا ماشي وقتو. حنا نحكيو vélo، نحكيو دراجه، نحكيو جبل، وانايا دبر راسي. ما لا ما تكسروليش راسي في les commentaires please. هذه هي.